بس بقى ايه تخليني فاتحه كده، بصين مغلطه كتير مغلطه كده. انا بحب دول يبقوا حمر، دي اهم حاجه عندي، دول ما انا يبقوا حمر. شفت والله. كده ماشي. عايزاها كده، عايزه ونفسي رسمة روز احمر. احمر. اه خلاص، ما دام نفسك هعمل ايه؟ طيب جاهزه. هتموت عليا وارجع من تاني، وارجع من تاني اسامحك. في الحقيقه احسن من التصوير. الحياة عندك مراحل، اللي جاي زي اللي راحل. امشي ليه لو لسه فاضل، عدي غير ما ترجع. مبسوطه مبسوطه جدا، ببص نفسه مش مصدقه ان انا قمر. بجد تحفه. انا مش متخيله، مش مصدقه. ايه رايك؟ احلى من توقعه. مبسوطه بالعريس النهارده ليه؟ جدا عشان جابني قبل شيء. يا روحي، حبيت زياده كتير كتير كتير. حبت العريس كتير كتير. بتعمل من حاجه كده لا حاجه تانية خالص خالص خالص، من التغيرات اللي انا شايفاها فعلا. اعملي كده. ها مش مصدقه خالص. فرحني في ايوه بقى. مبسوطه كتير. مين القمر؟ طالع من عند ابله شيء. يا روح، القمر بيطلع من عند ابله شيء، مش كده ولا كده ولا يا كده روح. ولا كده ولا هو بكده قمر بكده بكده. يا روحي. اما مش بكده خالص. يا روحي، هي مش بكده ولا ايه؟ لو لقيت شايفه ايه؟ لا انا شايفه ده، انا شايفه ده. في حاجه تتشاف تاني؟ مفيش حاجه تتشاف تاني. يا روح. عيوني قلبي بيسألوني عنك يا نور عيوني. ايوه بقى. حاجه جميله جدا. قال ايه؟ بيسألوني